أهلا بكم. لو اتأخرت في علاج طفلك إن هو بيهرش في ودانه وقلت ده شيء طبيعي جدا وكتير جدا من الأطفال بيهرشوا في ودانهم، أكيد هيحصل مضاعفات. من ضمن المضاعفات اللي ممكن تيجي نتيجة هرش الولد في ودانه إن هي ممكن يكون بسبب فطريات في الودن، ممكن يكون بسبب شمع، ممكن يكون بسبب صديد، ممكن يكون بسبب إكزيما، وده كله بيعمل ضعف في السمع وبيعمل مشاكل في الأذن الخارجية وبيعمل خراج في الأذن الخارجية، يعمل التهاب في الأذن الوسطى، يعمل التهابات وسدة كمان في قناة استاكيوس وضعف في السمع. عشان كده نصيحتي لأي أم ابنها بيشتكي من هرش في ودانه إن هي تستشير أقرب طبيب أنف وأذن. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.